صدع لي راسي والو. قالت لي سلفيني، انا يسحب لي باغا تسلف ديك 2 المليون اللي عندي. اودي قلت لها راني عندي غير جوج، انت اللي عارفه، يعني عارفه كلشي. قلت لها ديك الجوج راني مخبيهم، الا كانت شي حزه ولا شي حاجة الله اعلم، يعني الواحد ما كيعرفش الوقت شنو تجيب ليه. قالت لي ودي كون جات غير على 2 المليون راه ساهله، 2 المليون. قالت لي راه عطا الله من تسلفها. قالت لي انا راه باغا 8 المليون. قلت لها اويلي على 8 المليون، اش بغات دير ب 8؟ يعني صدماتني. قالت لي راه باغا ندير واحد المشروع وهادي وهادي، راه مع واحد السيدة تلاقيت بها وهادي وهادي، باغا ندير مشروع، يعني هادشي ديال اللبس، بغات يعني بحال قلت تكري واحد البوتيكه وتعمرها بالحوايج. قالت لي السيد راه تفاهمت معاها على كل شيء، قالت لي بقات لي غير السلعة خصني نتقدى وداكشي باش نبدا. قالت لي ربي ما سهلش في الخدمه، قالت لي علاش لا ما نديرش هذا المشروع؟ قلت لها واش هذا المشروع يعني فيه الرباح؟ واش مضمون؟ واش هادي واش هادي؟ قالت لي لا، كل شيء هو هذا. قالت لي انا يعني ما بغيت نديرو تعرفت انه راه فيه الارباح، وانني زعما كنا غندخل يعني داكشي اللي غنخسرو غندخلو يعني في شهر ولا شهرين.